Are you 1? Are you 2? Are you 3? Are you 4? Are you 5? Are you 6? Are you Hi guys، كيفكم؟ اليوم احنا شو رح نسوي اليوم؟ اليوم عيد ميلاد تيا. زي ما سمعتوا، اليوم عيد ميلاد تيا. ماما كانت تسوي لها كيكة بكرة وهيك انه بكرة نحتفل. اليوم قررت اجيب كيكة لتيا، وهاي الكيكة هيها. انا كثير متحمسة عشان افاجئ تيا بالكيك، بس تيا مفكرة انه ما في عيد ميلاد او شيء زي هيك، بس طبعا في عيد ميلاد الك يا توتو. طبعا اكيد كلكم عم تسالوا حالكم كم صار عمر تيا؟ كم صار عمر تيا؟ كم صار عمر تيا؟ كم صار عمر تيا؟ صار عمر تيا 7 سنين. So let's go نحط الشمع على الكيك ونفاجئ تيا. Let's go. طبعا تيا انتم تحكوا وين تيا وين تيا؟ تيا بالصالون عم تحضر. So let's go. يلا نفتحها سوا. احذروا شو ال flavor تبع الكيك. Wow، انا جبتها على الشوكليت لاني بحب الشوكليت، طبعا تيا بتحب الشوكليت كمان. وهلا قاعدة احط الشمعات، رح احط 7 لانه عملها 7 7. 1، بحط الوان مختلفة. 2، 3، 4، و أنا بنخلص 5، 6، 6 و blue 7. قبل ما اشعل الكيكة بدي اروح اشوف تيا شو عم تسوي واشوف اذا بعدها لابسه الفستان ولا لا. Let's go، يلا يلا نكمل. شوف الكيك تبعه سوبر. شو بتسوي طلال؟ شو شايفينه بحياتكم بدمتكم كل. شو بتسوي تيا؟ لساتك لابسه الفستان؟ يلا يلا قومي روحي غيري اواعيك وروحي نامي، بكره مدرسة. بلاش. كيفك بوبي؟ 1. Happy birthday Tia. Happy birthday Tia. Happy birthday Tia. Happy birthday. Happy birthday Tia. Wow! Are you 1? Are you 2? Are you 3? Are you 4? Are you 5? Are you 6? Are you 7? Yeah! ان شاء الله العمر كله يا تيا. غمضي وتمني شي يا تيا وقطعيها. 1 2 3. وكمان نفسها هون.